صار لهم 23 سنة بالحكم و20 سنة بالمعارضه. يا اطار تنسيقي، انت جاي تتحدث عن جهابذه. انت هسه موجود بالمكان اللي هو سبب ملوحه مياه البصرة. تركيا تنطينا 30% من حصتنا المائية، تركيا تنطينا 30% من حصتنا المائية. طيب انقد تركيا، انت اذا انت عراقي وقلبك محروق على اهل البصرة، انقد تركيا وقول يا تركيا انت جاي تعطينا 30% انا اروح انا اتعارك ويا تركيا، انا شنو يا سيدي؟ مو هو عمار الحكيم كل يوم جايب 30 وحده يحكي وياها. ما تتعارك. المالكي هم قاده. انا ادري بيك ما تتعارك، ما تتعارك يا سيدي، هم ما قاده. تتعارك، ادري بيك ما تتعارك، انت مو مال عرك، بس انقد نقد، قول يا حصتنا 100%، انتم تعطونا 30%، بس نقد بسيط. استاذ كامل، اذا انت قلبك محروق على اهل البصرة، استاذ كامل قلبك محروق على اهل البصرة احكيها، انا ما اريدك ادري. انا مو مال عرك، انت شايفني؟ انا خوش تعاركت، وين عرفت؟ انا ما اريدك.